الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آيات مريكم أرسالين بلا رفاء المحسنين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. آيات مريكم سيالين فلا تبوأ الكافرين وما كان قولهم إلا قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آيات مريم فلا تبوأ الصابرين ونأتهم من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا الله يحب الصابرين. يا كما يشوفن ذلك فلا تبوأ الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه مثلها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه وسنجزي الشاكرين. آيات مريم الثاني فلا تبوأ الشاكرين وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آيات مريم سيكوي بالعرف والله عليم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. آيات مريم سبابين بلا همزة أخر مؤمنون. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتذكر المؤمنون. آيات مريم ستري فلا تبوأ تشكرون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. آيات مريم ستري فلا تبوأ أخر منزلين. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين. آيات مريم سفن فلا فباق للمسومين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين.
حياة ملك الشفيق في الألف موقف الحكيم وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم حياة ملك الشفيق في الألف آخر خائبين ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين حياة ملك الشفيق في الألف ظالمون ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون حياة ملك نطرف الأرض وهو الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم صدق الله العظيم.